بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله والحمد لله ولا حول ولا قوة إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أخواني وأحبائي. كما اعتدنا نبدأ بكلام الله سبحانه وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا مرضت فهو يشفين، سورة الشعراء. وأيضا كلام الرسول الكريم صلى الله عليه وسلم قال: لكل داء دواء، علمه من علمه وجهله من جهله إلا السام وهو الموت. اليوم أحبتي سوف نتحدث عن مرض مزعج للأبوين والأطفال، وهو الكحة أو السعال عند الأطفال، وهو كما ذكرنا أنه مرض مزعج عند الأطفال والآباء بسبب عدم معرفة التصرف مع هذا المرض في أغلب الأحيان. ونقوم بذكر اليوم في وصفة لعلاج هذه الكحة وخصوصا عند الأطفال. وقبل أن نتحدث عن الوصفة أحبائي، إن أطفالنا هم أفلاد أكبادنا، وفي أغلب الأحيان لا نعرف أو لا نستطيع التصرف معهم في أي مرض كان، ونلجأ إلى الطبيب أو الصيدلية وأخذ الجرعات الكيماوية، الأدوية التي نقوم بجلبها من الصيدلية. ولكن اليوم سوف نتحدث عن طريقة مختلفة، وهي التداوي بالأعشاب أو بالزيوت العشبية. ونذكر فائدة التداوي بالزيوت أو بالأعشاب أن اللجوء إلى الأدوية الكيماوية يقوم بقتل المناعة لدى الأطفال، وخصوصا الأطفال، لأن الأطفال مناعتهم تعتبر جديدة بالنسبة للأمراض، ومداومة على الأدوية الكيماوية تقتل المناعة بسبب اعتماد الجسم على الأدوية الكيماوية لقتل الأمراض. أما اللجوء إلى المواد العشبية أو الزيوت العشبية يقوم بدعم المناعة نفسها لمقاومة الأمراض، وهذا يقوم بتقوية المناعة نفسها، وهذا أمر جيد وموضوع متطور في هذا الزمان. وفي كثير من البلدان المتطورة لا يقومون بإعطاء أدوية كيماوية للأطفال إلا عند الضرورة. وأنا أنبه إخواني وخاصة من لديه أطفال صغار بعدم اللجوء إلى الأدوية الكيماوية مباشرة حتى تحتاج الضرورة القصوى. وكي لا نطيل عليكم، قلنا اليوم وصفتنا هي عن علاج الكحة أو السعال. والمكونات، نأتي إلى المكونات وهو زيت السمسم المعروف، وهذه الغلاف غلاف منتج تركي، ويوجد بكثرة ومعروف كما يعرفه البعض بزيت الحلاوة، ولكن هو زيت السمسم وله فوائد جمة. وزيت الزيتون معروف أيضا. طبعا نأتي إلى المكونات. زيت الزيتون أحبائي غني عن التعريف، ولا يسعنا في هذا الوقت ذكر فوائده، وإن شاء الله تعالى سوف نذكر فوائده في فقرة مستقلة لكثرة فوائده الجمة والمفيدة إن شاء الله. ونأتي إلى زيت السمسم، وهو ذو فوائد كبيرة وعظيمة أيضا، ومنها له فائدة كبيرة للشعر، وله فائدة كبيرة للبشرة بدون ذكر التفاصيل طبعا، فقط عناوين. وله فائدة كبيرة للجهاز الهضمي، وله فائدة كبيرة لحرق الدهون وتسليك المجاري وتقليل أو المحافظة أو السيطرة على نسبة الكوليسترول في الجسم. له فوائد عظيمة وكثيرة، ولكن أهم فائدة سوف نستطرق إليها في هذا المقطع هي فائدة علاج الأمراض الجهاز التنفسي وخاصة عند الأطفال. طبعا أجريت دراسات عديدة في هذا الوقت على زيت السمسم وعند أشخاص يعانون من التهابات القصبات الهوائية أو السعال أو الكحة أو مشاكل الجهاز التنفسي، فأبدى نتائج مذهلة وكبيرة ومبهرة.
طبعا والآن نعطي الطريقة إن شاء الله، طريقة الاستعمال بالنسبة لهذه الوصفة. نقوم، من كان عنده طفل يعاني من الكحة أو أي مشاكل تنفسية، نقوم بخلط قليلا من زيت الزيتون بإناء كهذا الإناء، يعني بمقدار ملعقة كبيرة وليس صغيرة، هذه ملعقة صغيرة. ونقوم بخلط عليها أيضا بهذا المقدار ملعقة صغيرة زيت السمسم، ونقوم بخلطها جيدا. طبعا هذه كمية أحبائي، هذه الكمية تستخدم لمرتين أو ثلاثة، يعني نحن أعطينا هذه المقادير كي لا يسرف في الاستهلاك. طبعا بعد الخلط جيدا هذا خليط زيت الزيتون وزيت السمسم، نقوم بدهن الطفل أو المصاب في منطقة الجذع من الأمام والخلف، أي المنطقة الصدرية. هنا دهن الجلد، طبعا دهن بشكل دائري المنطقة الرقبة والمنطقة الصدرية ومنطقة الظهر، منطقة الظهر من الخلف أيضا مع الرقبة، بدهن جيدا لمدة 5 أو 10 دقائق. ويقام بلف المنطقة هذه، إما بإلباسه لباس ثاني أي كنزتين فوق بعضهما، أو لفه بقطعة قماش لكي تلف هذه المنطقة عند النوم طبعا. وبعدها يقام بشرب ملعقة زيت السمسم شربا بقدر هذه الملعقة، ملعقة صغيرة تعطى في الفم، وتكرر هذه طبعا إن شاء الله تعالى من أول مرة سوف ترون نتائج مبهرة. وهي تحدثنا عن مشاكل الكحة أو السعال، إن شاء الله تعالى سوف ترون من أول استخدام نتائج مبهرة، وهو إيقاف الكحة أو السعال. وإن شاء الله تعالى، ولكن لا نقول الاستخدام مرة واحدة، لأن كما ذكرنا في الوصفات الماضية ليست وصفة سحرية، هذا علاج دواء يستخدم لعدة مرات كي يقضي على المشكلة النهائية إن شاء الله. وقلنا أهم شيء هو شرب ملعقة صغيرة بهذا المقدار من زيت السمسم، وتعاد عدة مرات. ومن وصل معنا إلى هذه النقطة نرجو الاشتراك في القناة ووضع إشارة اللايك وتفعيل الجرس ليصلكم كل جديد وتعم الفائدة على الجميع إن شاء الله. ومن لديه أي استفسار يدعه لنا في التعليق في أسفل الفيديو. ونشكركم ونسأل الله السلام والعافية للجميع، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.